هل يعرف الشعب التونسي معلومات عن الجزائر؟ اليوم راح نختبروا معلومات الشعب التونسي عن الجزائر، الجائزة راح تكون قميص المنتخب الجزائري. السلام عليكم. وعليكم السلام. عرفنا بنفسك. اسمي يوسف. خويا يوسف، نعطيك سؤال عن الجزائر. ايوه. تعطيني الإجابة تربح قميص المنتخب الجزائري. باهي. السؤال يقول: ما هي الواقعة التي حدثت في 1958 ساهمت في توحيد الموقف التونسي الجزائر أثناء الثورة الجزائرية؟ معناها يعني normalement تكون حادثة ساقية سيدي يوسف. يعطيك الصحة. صحيحة. صحيحة، مبروك عليك، تفضل القميص تاعك. عيد استقلال الجزائر ولا مدى تاريخ استقلال الجزائر؟ مش معلومة. هاي شكرا لكم، ربي يحفظكم. السؤال يقول: تاريخ انطلاق الثورة الجزائرية؟ 54. 1954، يعطيك الصحة. تزيد اعطيني شر إذا عندك. في نوفمبر. نوفمبر، يعطيكم الصحة، مبروك عليكم. عايشك يا أخوي. صحتكم. الله يسلمك، الله يسلمك. الجزائر. الله ومرحبا يحفظك. بكم في تونس. ربي يحفظك خويا. السؤال يقول: تاريخ استقلال الجزائر إذا تعرف. تاريخ استقلال الجزائر 150. 5 جويلية. 1962. 1962، 5 جويلية، يعطيكم الصحة، مبروك عليكم. عايشك، ميرسي. الله يسلمكم، صحتكم. ميرسي. الله يحفظكم، ربي يحفظكم إن شاء الله.